I gave you my heart. السلام عليكم الشرفة، معكم الدكتور احمد فارسي. راه الوضعية خطيرة، راه يجي واحد الوقت نكون في المستعجلات يجيو عندي 500 حالة وانا يكون عندي بلاصة ولا جوج بلايص ديال الريانيماسيون ديال الانعاش. يعني غادي نبدا نختار شكون اللي يعيش وشكون اللي يموت. انا ما باغيش نعيش هادشي اخويا، ما باغيش نعيش انا هاد السيتوياسيون هادي. راه نقدر انا دابا يكون فيا الفيروس وانت اللي كتفرج يكون فيك الفيروس وماشي مشكل ونعيشوا به هانيه، ماشي مشكل. ولكن غادي نقيسوا الناس اللي غادي يتقاسوا اللي عندهم الامراض اللي اكثر من 50 عام واللي عندهم امراض كبيره، هادوك غادي يتقاسوا بزاف. راه واخا يكون عندنا لي ستركتور ديال لا كوري دو سود، يعني واخا يكون عندنا لو ميور سيستيم سانيتير في العالم، اي سيستيم ما يمكنلوش يجيري هذا المشكل هذا، راه فوق الطاقه الاستيعابيه ديال البشريه. وزيروا معنا، ما كنخرجش نلعب كره، لعب فيفا في داركم. سالينا، الله ينصركم. السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى أنكم بخير وعلى خير، وإن شاء الله تدوزوا هذا النهار بخير. المغرب قرب يوصل ل 50 حالة ديال الإصابة بالكورونا فيروس، يعني غنبداو نسمعوا بوفيات لا قدر الله. الوعي غادي وكيتزاد، إجراءات الدولة غادا وكتزاد مزيان، ولكن خاص قرارات تكون حاسمة، خاص الناس يزيدوا يوعاو، خاص حنا عاوتاني نكملوا. الحمد لله بزاف المؤثرين بزاف الاطباء كيهضروا، خاص نكملوا. غنبارطاجي معكم واحد اخر المقالات العلميه ديال متعلقه بالكورونا فيروس، حيت دابا شنو كيديروا، عاد البحوثات كدار ديال هادشي اللي قديم وهو مرض جديد. باقي معدل الوفيات صغير الحمد لله، كيف ما غتشوفوا دابا كيقولوا 3.5%، لان عاد كيحسبوا جميع معدل الوفيات في الدول الاخرى. 3.5% هو قل من السارز ومن الميرس الحمد لله. I gave you my heart.